حبايب نوتيلات سارة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اشتقت لكم. واليوم الفيديو حيكون مقلب بماما فورا، ما فيني اعلي صوت كثير. فكرة المقلب شو؟ انه ماما راحت لغرفة الغسالة تغسل. طبعا اول شيء توضيح، غرفة الغسالة برا البيت عنا هون. المهم قالت لي ماما روحي اجدي يا سارة جليات في المطبخ عمل ما اجي، رح هي بتاخذ وقت من 5 دقائق ل 10 دقائق. قلت لها okay. شوفوا شو رح يصير، كيف رح مقلب ماما، والله يستر. صراحة ما بعرف كيف حتكون ردة فعل ماما لما تعرف انه مقلب. الله يستر، خليكم معي. هلا بدي اروح اخبي الكاميرا، اذا الاضاءة مش مزبوطة كتير عشان ماما ما تشوف الكاميرا وين محطوطة واشوف ردة فعلها بس ترجع. خلينا نبلش المقلب. بلشت اتصل على ماما. الو ماما الحقيني. ايش في؟ وانا عم بجلي الكاسة كسر على اصبعي واصبعي عم بنزل دم، ما بعرف شو صار. يا ربي، هو الواحد بيطلب منك. يا ماما مش عارفة شو اسوي وعم بنزل دم. اهدي ما تخافيش، جرحة صغيرة اكيد ما فيش مشكلة. خايفة اتغرز، تعالي بسرعة. كثير بنزل منك دم؟ طب اهدي اهدي، اذا كان القصة كبيرة انا جاية اشوف. انت بتعملي من الحبة قبة. يلا يلا عم استناكي. او لما اشوفها اذا كانت خطيرة ونجي نطلب الاكل. استني اهدي. طيب طيب يلا bye يا بنتي، طوليش طوليش، bye. كيف انت مصابة وانت واقفة هيك وصابعك في تمك؟ ما كان مقلب مقلب يا حيوانة. كلبة. هدي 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 هدي. أنا ما كنت أتوقع ردة فعل ماما هيك. بالشباشب بالشباشب طيرتهم علي. تذكروا حلقة وين طار الشبشب؟ طاروا على سارة. على كل إن شاء الله تكونوا حبيتوا المقلب. ماما هلا معصبة لازم أروح أراضيها، بس حابة أقول لكم بدي أقوى اللايكات، واللي مش مشترك بقناتي يا 100 أهلا وسهلا فيكم. زر أحمر هون اضغطوا عليه تنضموا لحباب نوتيلات سارة، وفعلوا جرس الإشعارات هون حتى توصل فيديوهاتي لكم أول بأول. ولا تنسوا حملة توصيل سارة TV show لل 100,000 مشترك قريبا مع بعض. أنا بحبكم كثير، بشوفكم إن شاء الله الفيديو الجاي. Bye.